ازيكم كلكم. النهارده هنجرب ازاي العربيه زي ما هي بتركن لوحدها انت كمان ممكن تخليها تطلع من الركنه. بنجيب دي الشورت كاتس اللي فوق ونعمل الاي في ام وانا اقول له اوتوماتيك باركينج. بعد كده لو انت راكن على اليمين هتقول له pull out from left، او لو انت راكن على الشمال هتقول له pull out from right. انا دلوقتي راكن على اليمين هقول له pull out from left. هي دلوقتي بترجع وتطلع من مكانها. طبعا واحنا بنعمل نخلي العربيه تركن لوحدها او بتطلع من مكانها بيبقى دايما برضو احتياطي رجلينا على الفرامل لامسين كده، لا قدر الله يحصل اي حاجه مضطر انت تفرمل في ساعتها. هي دلوقتي تقريبا طلعت خلاص، عدلت وخلصت في الشاشه وابتدي انا اسوق. شكرا.